الله متابعينا، ورجعنا وياكم بفيديو جديد. اليوم طبعا حبيت انشر فيديو ورباط مربع عن الدولار، واناشد الرئيس محمد الشياع السوداني عن يشوف لنا حل الدولار. وعذرونا عاد فترة صارنا 15 يوم ما ناشرين. واقولا هو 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 هو، ها تخيلك نصر خيل كرار، تخيلك نصر خيل كرار، ما يدرون اللي صار، ما يدرون اللي صار، واللي ما عنده ظل محتار، واللي ما عنده ظل محتار. ليش الصعد ون الدولار؟ ليش الصعد ون الدولار؟ هو يا ابن شاعر رد ونقول لك، هو يا ابن شاعر رد ونقول هاي الفقرة منين تجيب، ويا ابن شاعر رد ونقول هاي الفقرة منين تجيب. تحياتنا لكم متابعينا الأعزاز، حياكم الله. أناشد الحكومة محمد الشياع السوداني بأن يشوف لنا حل الدولار، ما تقولوا له هاي الفقرة منين تجيب. تحياتنا لكم. هلبت رئيس وزراء يسمعنا، وصلوا المقطع للسوداني. في أمان الله.